اكتم يلا. طيب مش ليك ولاد عم ولاد خالة؟ ولاد خالي ولاد عمي ليه يا باشا؟ تعدنيش نيالا يا باشا. يا باشا انا قرايبي ما يعرفوش اي حاجه عني، والله العظيم والله العظيم ما ليهم اي علاقه باللي انا بعمله. بلاش اهلي يا باشا، ليهم زرعه وسخه زيك. ولا اكتب اساميهم وعناوينهم يلا يلا يا باشا. يا باشا انا قلت لك على اسامي كل الرجاله اللي كانت معايا، لكن اهلي قسما بالله العظيم ما ليهم اي علاقه باللي بعمله. ابوس ايدك يا باشا، ابوس ايدك. بلاش اهلي. ايه ده اهلا؟ ده شغل الشحاته ده. اهلا غلابه يا باشا. ولا كلمه. شايف التمثال ده؟ ولا كلمة. تكتم وتكتب، اعمل زيه، اتعلم منه، ده معلمك النهاردة، استاذك، وانا هخليه جنبك عشان يفكرك. ماشي؟ شفت انا بحبك ازاي؟ يلا يلا حبيبي، خليه جنبك بقى ايه عشان يفكرك. يلا حبيبي يلا. خدوا هات اللي بعده يلا.